uymak buradayım. Allah'ım her türlü insanlardan Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ya yoktur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Benar bahasa kan? Dengan cakap itu menjauh cepat itu sudah ya kamu rasanya kan? مولانا انصرنا على القوم الظالمين انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد نعمة لك والملك لا شريك لك
المكان لا تضيق. متأكد؟ ها إذا حتى صلوات ربنا يكتبها لك إن شاء الله. أنت عامل إيه وأخبارك إيه؟ حتى في الطاف السابع موت انت ما بتمشيش لازم انت تعال شوي وانا نجي يا صبري شوية شوية خايف رواية صوبة حج حبيب. شوية صوبة شوية صوبة. حلو حلو. والله ما عليك. يس. يلا حاج شنو عندهم؟ بس يلا مشي عدوى. صبر صبر صبر. خلنا أخذنا صورة. خلنا أخذنا صورة بساعة وتكذب واحد هو. فيديو. فيديو هذا. تعالوا فيديو لو صورة. فيديو بس. ابتسامة ابتسامة ضحكة بلا. والله هالشيء. ما يطول وايد يطول. هسه خلي يروحوا. هذا شوف. هذيك روح من هناك شوي روح شوي. تعال شوي. صبرنا عليه ما صبرنا عليه ما سنتم. يا هذا اصبر خلنا تعدى كمل تعدى صارت السنة حسن
ايوه